بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول في differentiation of trigonometric function. عشان نشتغل على trigonometric function لازم نفتكر قوانين trigonometric function اللي احنا درسناها من أول تالتة إعدادي لحد تانية ثانوي. بدأنا trigonometric function، احنا كان عندنا مين trigonometric function؟ الساين والكوزين والتان، كل واحدة ليها ريسبروكال بتاعتها. الساين الريسبروكال بتاعتها كوزيك، لما يضربوا تايم يدينا 1، بمعنى ان انا لو قابلت كوزيك اكس اقدر اقول ان هي 1 اوفر ساين اكس. الكوزين سيك اكس، لما تضرب كوزين في سيك اكس تدينا 1، بمعنى ان السيك اكس ايكوال 1 اوفر كوزين. التان الريسبروكال بتاعتها كوتان، تان تايم كوتان ايكوال 1، يعني الكوتان اكس ايكوال 1 اوفر تان اكس. نلاحظ الساين بتبدأ بالاس، الريسبروكال بتاعتها سي، كوزين بتبدأ سي فالريسبروكال بتاعتها اس، عكس بعض. طبعا التان والكوتان زي بعض. دول اول 3 قوانين. بعد كده درسنا ان التان نفسها تان اكس ايكوال ساين اكس اوفر كوزين اكس، وبالمثل اقدر اقول كمان هي ايكوال سيك اكس اوفر كوزيك اكس. خلي بالنا ساين اوفر كوزين اس على سي، برضو هنا اس على سي. طب الكوتان عكسها، فكوتان اكس ايكوال هتبقى كوزين اكس اوفر ساين اكس، او العكس كوزيك اكس اوفر سيك اكس. في 3 قوانين الباور 2 درسناهم في اولى ثانوي. القانون الاولاني بيقول ان ساين سكوير اكس بلس كوزين سكوير اكس ايكوال 1. القانون التاني بيقول 1 بلس تان سكوير اكس ايكوال 6 سكوير اكس. 1 بلس كوتان سكوير اكس ايكوال كوزيك سكوير اكس. السي جم مع بعض عشان ده بيحفظ، كوتان والكوزيك سي جم مع بعض في نفس القانون. طبعا الساين والكوزين مع بعض يبقى التان والسك مع بعض. كمان اخدنا بعض القوانين التانية في تانية ثانوي، اهمها هي قوانين الدبل الانجل. قوانين دبل الانجل بالنسبة للساين، ساين 2x equal 2 ساين x كوزين x. ده القانون الاولاني بتاع الساين، 2 ساين x كوزين x، بمعنى اننا لو انا معايا ساين وليكن 10x هتتحول معايا ل 2 ساين 5x كوزين 5x. الانجل هنا بتكون نص الانجل اللي موجودة هنا، كأن دي وزعتها على الاتنين دول. طب هستفيد بيه ازاي؟ هستفيد بيه ازاي القانون دوت؟ في اي مسألة هتقابلنا فيها ساين اكس تايم كوزين اكس هبدلهم الاتنين دول بهاف ساين دبل الانجل. الانجل هنا اكس وهنا اكس، كأني بجمعهم وتبقى 2 اكس، بمعنى انا عندي في مسألة ساين 2 اكس وكوزين 2 اكس احط هاف ساين دبل الانجل هتبقى 4 اكس. اذا ده القانون الاولاني. وازاي هطبقه؟ هطبقه بالمنظر ده، كل ما هقابل ساين في كوزين هبدلها بهاف ساين دبل الانجل. القانون التاني اللي هو كوزين 2 اكس كان ليه 3 اشكال. كنا بنقول لك احفظ الاولاني، التانيين هيبقوا سهلين. الاولاني هو كوزين سكوير اكس ماينس ساين سكوير اكس. نخلي بالنا من حاجتين، اولا اشاره ماينس لانها لو كانت بلس كانت هتبقى ب1. تاني حاجه الانجل هنا 2 اكس هنا اكس نصها. طيب الشكلين التانيين للقانون دوت حفظهم سهل. ادي الماينس اهي، لو حطيت جنب الكوزين 2 كوزين باور 2 فحط مكان الساين 1، او ادي الماينس اهي، لو حطيت جنب الساين هي اللي 2 حط مكان الكوزين 1. دول 3 اشكال من قانون الكوزين. اخر قانون بالنسبه لنا اقل لهم اهميه لكن نعرفه، تان 2x هو عباره عن 2 تان x على 1 ماينس تان باور 2x. نفس الفكره ان الانجل هنا نص الانجل هنا. دي القوانين لازم عشان نشتغل ديريفاتيف اوف تراجيومتريك فانكشن لازم نبقى عارفين. طب ايه قوانين الديريفاتيف اللي هنقابلها؟ قوانين الديريفاتيف اللي هنقابلها، احنا عندنا 6 functions.
اف اوف اكس واف داش اوف اكس والديريفيتيف بتاعها. عندنا الساين، عندنا الكوزاين، عندنا التان، عندنا الكوتان، عندنا السك والكوزك. 6 فانكشنز. الساين درسناها قبل كده بكوزاين، الكوزاين بنيجاتيف ساين، التان بسك سكوير. دول التلاتة درسناهم في تانية ثانوي. تلاتة الجداد. الكوتان عاملة زي التان بس هتبقى نيجاتيف كوزك سكوير. السك بنكتب سك تان. الكوزك بنكتب نيجاتيف كوزك كوتان. نخلي بالنا ان التلاتة اللي جم بحرف السي، كوزين كوتان كوزك، التلاتة دول هم اللي طلعوا لي هنا اشارة نيجاتيف. التلاتة اللي بحرف السي هم اللي طلعوا هنا اشارات نيجاتيف. الكلام ده كله مرتبط انك تعمل ديريفاتيف للانجل كمان وانت بتعمل ديريفاتيف. بمعنى لو انت بتيجي هنا تقول ان انا معايا واي ايكوال ساين 5x، فوانت بتيجي تجيب واي داش الساين بتبقى كوزاين 5x بتنزل زي ما هي. طب ديريفاتيف ل 5x ب 5 تتحط بره. شغلنا هيبقى على هذا المنوال. الاكزامبلز اللي جت في كتاب المدرسة بالنسبة للجزء دوت هنبتدي نشتغل عليها سواء السكول بوك او التراي تو سولف. اول اكزامبل بالنسبة لنا y equal 3x باور 5 بلس 4 كوتان اكس وطالب واي داش. طيب واي داش ديريفاتيف دي حالة عادية، الفايف هتنزل تبقى 15 اكس باور 4. الفور زي ما هي. طيب الكوتان، الكوتان اولا هتطلع اشارة نيجاتيف عشان هي سي. الكوتان هتطلع نيجاتيف كوزك باور 2. الانجل اكس هتفضل زي ما هي. في ديريفاتيف الانجل، ديريفاتيف الانجل ب1 هتبقى خلاص هو الشكل دوت. المثال اللي بعده y equal 3 sec x minus 5 tan x. نفس الفكرة، عايز اجيب y داش. الماينس معناها كل واحدة لوحدها، الثري زي ما هي. السك بتطلع sec x tan x، الانجل ما بتتغيرش. ديريفيتيف الانجل ب1 مش لازم يتكتب. 5 زي ما هي. التان بتطلع sec باور 2، الانجل زي ما هي وديريفيتيف الانجل ب1. example number 3 y equal x باور 3 كوزك اكس. دي تعتبر حالة مالتبلاي. هنطبق حالة المالتبلاي بنثبت الأولانية. ديريفاتيف الكوزك اكس هتبقى نيجاتيف كوزك اكس كوتان اكس. ديريفاتيف الانجل ب1 مش لازم يتكتب. بلس هنثبت التانية اللي هي كوزك اكس في ديريفاتيف الأولانية اللي هي 3 اكس باور 2. السؤال اللي بعده y equal 1 minus كوتان اكس على 1 بلس كوتان اكس. حالة ديفايد واي داش قلنا في حالة الديفايد اللي تحت باور 2 1 بلس كوتان اكس باور 2. خدوا معاكم وانت طالع من غير الباور 1 بلس كوتان اكس. في ديريفاتيف اللي فوق ال1 بزيرو ماينس الكوتان بنيجاتيف كوزيك سكوير فهتبقى بوزيتيف كوزيك سكوير اكس. ديريفاتيف الانجل ب1 ماينس هثبت اللي فوق اللي هي 1 ماينس كوتان اكس. ديريفاتيف اللي تحت ال1 بزيرو بلس وبعد كده الكوتان هتبقى نيجاتيف كوزيك باور 2. هنبتدي عملية السمبلست فور. نضرب 1 في كوزيك باور 2 هتطلع كوزيك باور 2 اكس. كوتان في كوزيك باور 2 هتطلع كوتان اكس كوزيك باور 2 اكس. ماينس 1 في بوزيتيف هتبقى بوزيتيف كوزيك باور 2 وبعد كده بوزيتيف في نيجاتيف نيجاتيف كوتان اكس كوزيك باور 2. اللي تحت زي ما هو. هلاحظ ان في الجزء ده بوزيتيف والجزء ده نيجاتيف يتشالوا وكوزيك باور 2 هتدينا 2 كوزيك باور 2 اكس على 1 بلس كوتان اكس اول باور 2. السؤال اللي بعده y equal sec 5x بلس 2 يبقى y داش. السك بتطلع سكتان فهتطلع سك الانجل زي ما هي 5x بلس 2 تان 5x بلس 2 الانجل ما بتتغيرش. بعد كده بعمل لها ديريفاتيف. ديريفاتيف الانجل دي 5 تتحط بره تبقى بالشكل ده. السؤال اللي بعده y equal
كوتان كوزين 3x. نخلي بالنا دي مش حالة مالتبلاي، دي هي الانجل بتاع الكوتان، لان ما ينفعش الكوتان تبقى لوحدها، لازم ليها انجل، الانجل بتاعتها هي دي، وبالتالي دي حالة عادية. ديريفاتيف الكوتان نيجاتيف كوزيك سكوير، ادي النيجاتيف اهي، كوزيك سكوير كوزين 3x الانجل زي ما هي. بعد كده في ديريفاتيف الانجل، طب ديريفاتيف الكوزين بنيجاتيف يبقى دي هتبقى بوزيتيف ساين 3x، في ديريفاتيف الانجل اللي هي هتبقى ب 3. y ايكوال كوزيك باور 2 1 بلس 3x باور 2. اتفقنا اي حاجة باور 2 اكتبها براكت كده، كوزيك 1 بلس 3x باور 2 والباور 2 عشان لما تيجي تشتغل تبقى عارف انها حالة باور. باور بينزل، براكت بيتكتب زي ما هو، كوزيك 1 بلس 3x باور 2. في ديريفاتيف اللي جوه البراكت، ديريفاتيف الكوزيك نيجاتيف كوزيك الانجل زي ما هي، كوتان الانجل زي ما هي. في ديريفاتيف الانجل نفسها هتبقى ب 6x. المسألة اللي بعد كده y ايكوال 3 ماينس 2 كوتان x والباور 3، حالة باور. هننزل الباور، نكتب البراكت، نقص من الباور 1. ديريفاتيف اللي جوه البراكت دي بزيرو، ماينس 2 زي ما هي. الكوتان بنيجاتيف كوزيك سكوير فهتبقى بلس كوزيك سكوير اكس، طبعا ديريفاتيف الانجل ب 1. دي بقت الشكل بتاع المسائل. اكزامبل جديد اللي هو برضو من السكول بوك، تراي تو سولف. برضو find y dash y equal 2 sin x minus 3 كوتان x، حالة عادية. y dash 2 الساين بتبقى بكوزين، الكوتان بنيجاتيف كوزيك سكوير فهتبقى بوزيتيف كوزيك سكوير اكس، ديريفاتيف الانجل ب 1. السؤال اللي بعده y equal كوزين x بلس 4 سك اكس. y داش الكوزين بنيجاتيف ساين اكس، ديريفاتيف الانجل ب 1. الفور زي ما هي، السك بتطلع سك اكس تان اكس وديريفاتيف الانجل ب 1. y equal المثال اللي بعده سك اكس تان اكس، حالة مالتبلاي. y داش بنثبت الاولانية سك اكس، ديريفاتيف التان بسك سكوير، بلس هنثبت التان اكس اللي هي التانية، ديريفاتيف السك بسك اكس تان اكس، يعني هتطلع الاجابة سك باور 3 اكس بلس سك اكس في تان باور 2 اكس. اقدر اخد كومن فاكتور لو حبيت سك اكس وتبقى سك باور 2 اكس بلس تان باور 2 اكس. طبعا لو ما خدتش كومن فاكتور برضه عادي لان هو هنا مش طالب بشكل معين. السؤال اللي بعده y equal كوزيك اكس كوتان اكس، هي نفس الفكرة، y داش حالة مالتبلاي، ثبت الكوزيك، كوتان بنيجاتيف كوزيك سكوير، ديريفاتيف الانجل 1، بلس هنثبت التانية اللي هي الكوتان اكس، في ديريفاتيف الكوزيك بنيجاتيف كوزيك اكس كوتان اكس. تجميعة بعد كده هتبقى زي المسألة اللي فاتت، نيجاتيف كوزيك باور 3 اكس، ودي هتبقى نيجاتيف كوزيك اكس كوتان باور 2 اكس. لو حبيت اخد كومان فاكتور برضه بنفس المسألة اللي فاتت هاخدها. السؤال اللي بعده y equal سك اكس اوفر 1 بلس سك اكس، حالة ديفايد. y داش اللي تحت باور 2 1 بلس سك اكس اول باور 2، باخده معايا وانا طالع من غير الباور يبقى 1 بلس سك اكس، في ديريفاتيف السك بسك اكس تان اكس، ماينس اللي فوق اللي هي سك اكس، في ديريفاتيف اللي تحت ال1 بزيرو والسك هتطلع سك اكس تان اكس. اقدر اخد البراكت سك اكس تان اكس كومن فاكتور، لما اخد من ده كومن فاكتور هيفضل لي 1 بلس سك اكس، ولما اخد من ده كومن فاكتور هيدينا نيجاتيف سك اكس، دي هتتشال مع دي، طبعا اللي تحت لسه زي ما هي، اللي فوق هيبقى سك اكس تان اكس مضروبة في 1 بتفضل زي ما هي، واللي تحت 1 بلس سك
x all power 2 زيه بالظبط. y equal 1 minus كوزيك x على 1 بلس كوزيك x. حل الديفايد y داش لتحت باور 2 1 بلس كوزيك x all باور 2. خدوا معاكم وانت طالع 1 بلس كوزيك x. في ديريفاتيف اللي فوق ال 1 بزيرو نيجاتيف والكوزيك بنيجاتيف كوزيك كوتان فهتبقى بوزيتيف كوزيك x كوتان x ماينس اللي فوق 1 ماينس كوزيك x. في اللي تحت هتبقى 0 ماينس كوزيك x كوتان x. اللي بقى عملية simplest form لما اضرب ده في ده هتطلع كوزيك x كوتان x بالبوزيتيف. بعد كده لما اضرب ده في ده هتطلع كوزيك باور 2 x كوتان x ماينس 1 في ماينس هتبقى بلس كوزيك x كوتان x ماينس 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 هتبقى ماينس كوزيك باور 2 x كوتان x. طبعا اللي تحت لسه زي ما هو كوزيك x اول باور 2. هلاحظ ان ده هو ده بالنيجاتيف تدينا 2 كوزيك x كوتان x over 1 بلس كوزيك x اول باور 2. مثال كمان y equal كوتان x باور 2 بلس 3 y داش الكوتان بتطلع نيجاتيف كوزيك باور 2 كوزيك باور 2 الانجل زي ما هي. في ديريفاتيف الانجل ب 2x y equal سك روت x ماينس 2 يبقى y داش السك بتطلع سكتان سك الانجل زي ما هي تان الانجل زي ما هي. في ديريفاتيف الانجل اللي هي الروت ديريفاتيف الروت 2 الروت تحت x ماينس 2 في ديريفاتيف اللي تحت ب1 يتحط فوق. y equal ساين في كوزيك 3x باور 2 نفس الفكرة اللي فاتت اللي خدناها قبل كده ان دي هي الانجل بتاع الساين لان ما ينفعش ساين ما يكونش ليها انجل. اذا دي مش مالتبلاي ده دي الانجل بتاع دي. وانا بجيب الواي داش بعمل ديريفاتيف الساين. ديريفاتيف الساين هيبقى كوزاين الانجل زي ما هي اللي هي كوزيك 3x باور 2. طب في ديريفاتيف اللي جوه ديريفاتيف الكوزيك هتطلع نيجاتيف كوزيك 3x باور 2 كوتان 3x باور 2. في ديريفاتيف الانجل اللي هي 3x باور 2 اللي هي بقت 6x بقت هي دي الاجابه. y equal 3 sec 2x بلس 2 كوزيك 3x y داش. السك بسكتان فهتبقى سك 2x تان 2x في ديريفاتيف الانجل ب 2 الكوزيك 2 زي ما هي الكوزيك بتبقى بنيجاتيف تبقى نيجاتيف كوزيك 3x كوتان 3x في ديريفاتيف الانجل ب 3. y equal نيجاتيف كوزيك باور 3 2x بلس باي. قلنا هنكتبها النيجاتيف بره هي ملهاش علاقة كوزيك 2x بلس باي اول باور 3 عشان ابقى عارف ان هي حالة باور هينزل تبقى نيجاتيف 3 بقى كده يتكتب كوزيك 2x بلس باي اول باور 2. ديريفاتيف الكوزيك هيبقى نيجاتيف كوزيك 2x بلس باي كوتان 2x بلس باي في ديريفاتيف الانجل اللي هي تبقى ب 2. اخر مسألة في الجزئية دي y equal x باور 2 سك 1 على x حالة مالتبلاي تبقى y داش هنثبت الاولاني x باور 2 ديريفاتيف السك سك 1 على x تان 1 على x في ديريفاتيف الانجل نيجاتيف 1 على x باور 2 بلس هنثبت السك 1 على x في ديريفاتيف تبقى 2x ويبقى هو ده الشكل بتاعنا. نخش على شوية مسائل في الهوم وورك اللي موجود معاكم بالمذكرة. الجزء الأولاني هو تشوز. أول مسألة y equal 4 sec power 2 x then y dash
of باي over 4 equal not. واربع اجابات. نمبر A negative 8، نمبر B 0، نمبر C 4 root 2، نمبر D 60. المطلوب هنا ان انا اعمل ديريفاتيف، اجيب الواي داش، وبعد ما اجيب الواي داش اشيل كل اكس واحط مكانها باي اوفر 4 زي ما هو طالب مني. طيب نخلينا الاول في رحله الديريفاتيف. واي ايكوال 4 سيك باور 2 زي ما اتفقنا، هنكتبها سيك اكس اول باور 2 عشان اعرف انها حاله باور. لما اجي اجيب الواي داش 2 هتنزل تضرب في الفور تبقى 8 سيك اكس، في ديريفاتيف اللي جوه البراكت هيطلع سيك اكس تان اكس. هو مطلوب ان انا اعوض عن كل اكس باي على 4، فهتبقى واي داش ايكوال 8 سيك باي على 4 اللي هي 45 في سيك 45 في تان 45. طبعا اقدر اجيب الكلام ده بالكالكوليتور. السيك عكس الكوزين، والكوزين 45 1 على روت 2، فدي هتطلع بروت 2 ودي هتطلع بروت 2، والتان هنا 45 ب1 تبقى تطلع الإجابة ايكوال 16. إذا الإجابة نمبر دي. السؤالين الجايين مرتبطين بحتة الدومين. طيب نفتكر كده الدومين بتاع الترايجونومتريك فانكشن. احنا عندنا الساين والكوزين. الساين والكوزين من الترايجونومتريك فانكشن الدومين بتاعهم ايكوال ار، اقدر اعوض عن الاكس باي رقم. للتاني بقول عليهم كونتينيوس اون الدومين بتاعهم اون ار، فمفهومش مشكله خالص. لكن اللي فيهم مشكله حاجه زي التان. التان عشان ايكوال ساين اوفر كوزين، فالدومين بتاعها مش ايكوال ار، لكن ار ماينس السيت اوف زيرو اوف دينومينيتور. مين اللي يطلع لي زيرو؟ ال 90، ال 270، ال 540 اند سو اون، سواء بالبلس او بالماينس. كل ما ازود 180 او انقصها هتطلع لي. طب مين زي التان؟ زي التاني السك، لان السك 1 على كوزين، وبالتالي هتطلع نفس الاجابه دي لما اساوي الدومين بزيرو. اذا الاثنين دول اقدر اقول ان الدومين بتاعهم ار ماينس 90 و 270 و 540، يبقى هي كونتينيوس على الدومين. طب الكوتان، الكوتان هي العكس، هي كوزين اوفر ساين، وبالتالي الدومين هيكون ار ماينس السيت اوف زيرو بتاع الدينومينيتور. طب مين يطلع زيرو مع الساين؟ الزيرو وال 180 وال 360 عند سو اون، سواء بالبوزيتيف او بالنيجاتيف. مين زي الكوتان؟ الكوزيك زي الكوتان، ان الكوزيك ايكوال 1 اوفر ساين، فهتدينا برضه لما نساوي ده بزيرو نفس الاجابه. اذا اقدر اقول هي كونتينيوس على الدومين. ففي السؤال الثاني والثالث في الهوم ورك، السؤال الثاني بيقول ان is an integer then the function f of x equal كوتان. السؤال الاول تان، السؤال الثاني تان x is continuous for all value of x belong to not. ومدينا اربع اجابات: A R B R minus 0 C R minus n by D R minus 2n plus 1 في باي over 2. ده بالنسبة للتان. السؤال التالت زيه بالظبط، f of x بس equal كوتان x برضو is continuous for all values of x belong to نقط، ونفس الاربع اجابات ال A وال B وال C وال D، نفس الاربع اجابات بالظبط. دي R، دي R minus 0، دي R minus ال N باي، ودي R minus 2n plus 1 في باي على 2. طب زي ما قلنا التان، اجابة السؤالين دول التان equal ساين اوفر كوزين، وبالتالي السيت اوف زيرو اوف دينومينيتور هنا بالنسبة للكوزين هتبقى 90 وال 100 وال 270 وال 540. كل ما ازود او انقص 180 عند
عند سؤال. طب مين تدينا الكلام ده؟ طبعا مش الار، مش الار ماينس الزيرو. لو عدت عن الان ب1 هتدينا باي 180، مش هي. لو عدت عن الان هنا مثلا بزيرو هتدينا باي على 2 90. ب1 هتدينا 270. اذا الاجابه هنا هي نمبر دي. طب بالنسبه للكوتان، الكوتان عشان ايكوال كوزاين اوفر ساين، فدي عشان تدينا زيرو. مين اللي يدينا زيرو؟ الزيرو وال 180 وال 360 عند سؤال. طب مين يتفق مع الاجابه دي؟ الاجابه نمبر سي هي اللي تتفق مع الاجابه دي. اذا السؤال الثاني هيدينا نمبر دي، والسؤال الثالث هيدينا نمبر سي. السؤال الرابع بيقول ليميت كوتان اكس بلس اتش ماينس كوتان اكس اوفر اتش لما اتش تندس تو زيرو ايكوال نوت. 4 اجابات. الاولى كوزيك باور 2، الثانيه سيك باور 2، الثالثه نيجاتيف كوزيك باور 2، الرابعه كوتان اكس. طبعا دي جايه من قانون الديريفاتيف نفسه. قانون الديريفاتيف بتاع الاف داش اوف اكس هو اساسه ليميت اف اوف اكس بلس اتش ماينس اف اوف اكس اوفر اتش لما اتش تندس تو زيرو. اذا انا بعمل ايه؟ باخد الاف اوف اكس دي واعمل لها ايه؟ ديريفاتيف عشان اطلع الاجابه. طب ما هي نفس الفكره. مين مكان دي؟ الكوتان. طب مين ديريفاتيف الكوتان؟ ديريفاتيف الكوتان بنيجاتيف كوزيك سكوير. اذا الاجابه نيجاتيف كوزيك سكوير. السؤال الخامس اف اوف اكس ايكوال ساين باور 2 بلس كوزاين باور 2، وبيقول عايزين اف داش اوف نيجاتيف 1. طبعا الاسهل هنا ساين باور 2 بلس كوزاين باور 2 اساسا ايكوال 1، فالاف داش اوف نيجاتيف 1 مهما كانت التعويضه ديريفاتيف ال1 هتكون بكام؟ بزيرو. هو مديني 4 اجابات، واحده بنيجاتيف 1، نمبر بي ب1، نمبر سي ب2، نمبر دي بزيرو، وطبعا الاجابه هنا هتكون هي الزيرو. اخر سؤال في اللي تشوز f of x equal 4 sin x cosine x cosine 2x. بيقول لي find f dash of x equal نقط. 4 اجابات. الاولى 4 sin 4x، نمبر b 4 cosine 4x، نمبر c 4، نمبر d بزيرو. الاسهل هنا في التعامل ان احنا نتعامل مع القانون اللي احنا قلناه. انا عندي هنا ساين، معايا ساين في كوزاين، وقلنا اول ما نقابل ساين اكس في كوزاين اكس حط مكانها هاف ساين دبل الانجل اللي هي 2 اكس. اذا اف اوف اكس الفور زي ما هي اهي، اقدر اشيل ده واحط مكانها هاف ساين 2 اكس، والكوزاين 2 اكس زي ما هي. لما اضربهم في بعض هتطلع 2 ساين 2x كوزاين 2x. اقدر اعمل نفس الكلام مع الشكل دوت. ساين 2x وكوزاين 2x اقدر احط مكانها هاف ساين دبل الانجل اللي هي تبقى 4x، يعني اذا اف اوف اكس في الاخر هتكون ايكوال ساين 4x. طبعا عشان اجيب اف داش يبقى انا هعمل ديريفاتيف الساين بكوزاين 4x وديريفاتيف الانجل ب 4. الأسئلة اللي بعد كده مرتبطة بالتشين رول وقاعدة الديريفاتيف. السؤال بيقول if y equal كوتان باي على 6z و z equal 3 روت x find dy by dx at x equal 1. طيب عشان نحل المسألة دي، أولا من الواي دي أقدر أجيب دي واي باي دي زد لأن هي فانكشن في الزد. ديريفاتيف الكوتان بنيجاتيف كوزيك سكوير، الأنجل زي ما هي، في ديريفاتيف الأنجل هتطلع باي على 6. وأقدر من هنا أجيب دي زد باي دي اكس عشان هي فانكشن في الاكس، 3 زي ما هي. الروت قلنا بنحط 2 الروت تحت، وديريفاتيف الروت ب1 يعني هتطلع 3 على 2 روت اكس. طب هو طالب اساسا دي واي باي دي اكس اللي انا اقدر ابدل مكانها. ادي الدي واي
وادي الدي اكس كل واحده في مكانها، الدي واي فوق والدي اكس تحت، واقدر ادخل دي زد اللي هو الوسيط اللي ما بينهم. دي واي باي دي زد هعوض عنها بنيجاتيف باي على 6 كوزيك باور 2 باي على 6 زد، ودي زد باي دي اكس اقدر احط مكانها 3 على 2 روت اكس. طب هو مدينا ات اكس ايكوال 1، ات اكس ايكوال 1، طب زد ايكوال كام؟ لو قعدت هنا هعرف ان ات اكس ايكوال 1 زد هتطلع ايكوال 3، يبقى انا هعوض مكان الزد ب 3 ومكان الاكس ب 1. لما اعوض هنا مكان الزد ب 3 ومكان الاكس ب 1 واحسب الحسابات دي، المفروض ان الاجابه في الاخر هتطلع نيجاتيف باي على 4. طبعا حسابات كالكوليتور، هتحط اكس ب 1 وهتحط زد ب 3 وتحسبها بالكالكوليتور هتطلع معاك الاجابه. السؤال اللي بعده نفس الفكره، y equal root 5 minus 2z و z equal sec 2x. prove that in root 3 dy by dx plus 12 equal 0. الكلام ده at x equal by over 6. طب لما اجي اشتغل على الجزئية دي نفس الفكرة، من هنا اقدر اجيب دي واي باي دي زد عشان هي فانكشن في الزد. الروت بنحط 2 الروت تحت، الديريفيتيف اللي تحت الروت دي بزيرو وده هتطلع بنيجاتيف 2، يعني دول هيتشالوا وتطلع نيجاتيف 1 على روت 5 ماينس 2 زد. هنا دي زد باي دي اكس عشان الزد فانكشن في الاكس، السك بتطلع سك 2 اكس تان 2 اكس في ديريفيتيف الانجل ب 2. انا عايز اجيب دي واي باي دي اكس عشان اعوض مكانها هنا. دي واي باي دي اكس برضو نفس الفكرة، افرقها لاتنين، ادي الدي واي وادي الدي اكس وفي النص هدخل الدي زد. دي واي باي دي زد هعوض مكانها بنيجاتيف 1 على روت 5 ماينس 2 زد. دي زد باي دي اكس هحط مكانها 2 سك 2 اكس تان 2 اكس. هعوض عن الاكس باي على 6، باي على 6 ان هي الاكس ايكوال 30، ولما الاكس ايكوال 30 لو عوضت في الزد فالزد هتكون ايكوال، دي هتبقى 60 و60 6 اكس عكس الكوزين فالزد هتطلع ب 2. يعني اعوض عن الاكس ب 30 والزد ب 2، لو عوضنا هنا هتطلع نيجاتيف 1، لو عوضت عن الزد ب 2 هتطلع اوفر 1، ودي هتطلع 60 تان 60 نيجاتيف 2، ال 6 60 ب 2 والتان 60 بروت 3، يعني هتطلع نيجاتيف 4 بروت 3. هعوض في الليفت هاند سايد، الليفت هاند سايد اللي هو روت 3 دي واي باي دي اكس بلس 12 روت 3 زي ما هي، دي واي باي دي اكس هحط نيجاتيف 4 روت 3 بلس 12، دي هتطلع ايكوال نيجاتيف 12 بلس 12 فعلا هتطلع ايكوال 0. السؤال اللي بعد كده y equal كوزيك اكس بلس كوتان اكس. بيقول لي بروف ان دي واي باي دي اكس بلس واي كوزيك اكس ايكوال 0. طيب يبقى انا عايز اجيب واي داش او دي واي باي دي اكس. دي واي باي دي اكس الكوزيك هطلع نيجاتيف كوزيك كوتان في ديريفيتيف الانجل ب1. الكوتان هتطلع نيجاتيف كوزيك سكوير في ديريفيتيف الانجل ب1. اقدر اخد نيجاتيف كوزيك اكس كومن فاكتور، هيفضل لي من هنا كوتان اكس بلس ومن هنا كوزيك اكس واحد. كوتان بلس كوزيك هي نفسها واي، يعني اقدر اقول ده نيجاتيف كوزيك اكس ودي هيبقى مكانها في واي. لو عدينا الناحية التانية تبقى دي واي باي دي اكس، لو عديناها الناحية التانية هتبقى بلس واي كوزيك اكس ايكوال 0 وده اللي مطلوب. سؤال تاني بنفس الكيفية، y equal sec x plus tan x all power n. prove ان dy by dx equal ny sec x. نفس الفكرة وانا بحل هعمل ديريفاتيف عشان اجيب dy by dx. dy by dx بنزل الباور n،
البراكت زي ما هو اللي هو سك اكس بلس تان اكس هيبقى باور ان ماينس 1. في ديريفاتيف اللي جوه البراكت ديريفاتيف السك بسك اكس تان اكس، وديريفاتيف التان بسك باور 2 اكس. من هنا اقدر اخد كومن فاكتور، ادي الان وادي السك اكس بلس تان اكس اول باور ان ماينس 1. هاخد السك كومن فاكتور يفضل لي تان اكس بلس سك اكس. دول اتنين براكت شبه بعض يتعملوا مالتبلاي، ادي الان وادي السك اكس زي ما هي. التو براكت دول لما يتعملوا مالتبلاي سك اكس بلس تان اكس، فبجمع الباور ان ماينس 1 بلس 1. طبعا ماينس 1 وبلس 1 هيتشالوا مع بعض فيفضل باور ان. باور ان دي اللي هي نفسها واي، يبقى اقدر اقول ان دي سك اكس مضروبة في واي، وهو ده اللي هو مطلوب مني. السؤال اللي بعده واي ايكوال سك اكس مضروبة في ساين اكس بلس كوزين اكس. بروف ان دي واي باي دي اكس ماينس تان باور 2 اكس ايكوال 1. نفس الفكرة في الحل، بس هنا هنظبط المسألة الأول. السك هي 1 على كوزين مضروبة في ساين اكس في كوزين اكس. 1 على كوزين في ساين هتدينا ساين على كوزين اللي هي بتان، 1 على كوزين في كوزين هتدينا كوزين على كوزين اللي هي 1، يعني الواي بقت بالشكل ده. إذا دي واي باي دي اكس التان هتطلع سيج باور 2 والوان هيطلع بزيرو. أنا عندي قاعدة بتقول إن 1 بلس تان باور 2 اكس ايكوال سيج باور 2 اكس. اقدر انا اشيل السيج باور 2 واحط مكانها 1 بلس تان باور 2. اعدي التان باور 2 الناحية التانية تبقى دي واي باي دي اكس ماينس تان باور 2 اكس ايكوال 1، وهو ده اللي هو مطلوب اثباته. اخر مسألة مدي رسمة سيركل، رسم تانجنت هنا عند بوينت بي، هنا عند بوينت ايه. السنتر رسم الراديوس ووصل السنتر بالشكل ده ام. هنا انجل سيتا، مسمي ده ار ومسمي ده اكس، وبطالب حاجتين. اول حاجة بروف ان اكس ايكوال ار كوزيك سيتا ماينس 1. تاني حاجة عايز الريت اوف change of x with respect to theta when theta equal pi over 6. طيب الجزء الاول عشان نثبته ده تانجنت، هو بيقول لي ان ده تانجنت، ومادام ده تانجنت يبقى الانجل مع الراديوس هنا ب 90، يعني ده رايت انجل ترينجل، ومادام رايت انجل ترينجل اقدر اجيب ساين او كوزين او تان وهكذا. طب اللي مطلوب في المسألة كوزيك، والكوزيك عكس الساين، إذا لو أنا جبت ساين سيتا أقدر أوصل للكوزيك. ساين أوبزيت على الهايبوتينيوس، الأوبزيت هنا يعتبر هو الراديوس، والهايبوتينيوس اللي هو إكس بلس الآر. إذا أنا أقدر أقول إن كوزيك سيتا هي العكس، إكس بلس الآر أوفر الآر. لو ضربت سيزر تبقى إكس بلس الآر إيكوال آر كوزيك سيتا، ودينا الار الناحية التانية تبقى ار كوزيك سيتا ماينس ار. خدنا الار كومن فاكتور هتبقى كوزيك سيتا ماينس 1، ودي الإجابة الأولانية. الريت اوف تشينج اوف اكس ويز ريسبكت تو سيتا، يعني هو عايز دي اكس باي دي سيتا. الار هنا كونستانت ثابتة، كوزيك بتطلع نيجاتيف كوزيك سيتا كوتان سيتا، في ديريفيتيف النيجاتيف 1 كمان بزيرو، يبقى تطلع بالشكل ده. لما اعوض عن السيتا بباي على 6 اللي هي ب 30، يعني هتبقى ار نيجاتيف كوزيك 30 كوتان 30. الكوزيك عكس الساين، وساين 30 بهاف فدي هتدينا 2. كوتان 30 عكس التان 30 فهتطلع روت 3، هتطلع الإجابة نيجاتيف 2 روت 3 ار. وده كانت نهاية الدرس الأولاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.